page 65 صفحة رقم 65 I play أنا ألعب task 1 تمرين رقم 1 I order بمعنى أرتب the letters الحروف to get كي أحصل على the name of the job اسم المهنة I order the letters to get the name of the job بمعنى أنه في هذا التمرين لدينا حروف مبعثرة نرتبها كي نحصل على اسم مهنة. مثال: الكلمة الأولى تتضمن الحروف S, R, N, E, U. ما هي المهنة التي تتضمن هذه الحروف؟ nurse ممرضة. الكلمة الثانية تتضمن الحروف R, E, F, A, R, M. ما هي الكلمة التي تتضمن هذه الحروف وتعبر عن اسم مهنة؟ farmer بمعنى مزارع أو فلاح. الكلمة الثالثة تتضمن الحروف E, I, S, D, T, N. dentist طبيب أسنان. الكلمة الرابعة تتضمن الحروف C, E, R, T, H, E, A. teacher. والكلمة الأخيرة تتضمن الحروف M, N, C, E, A, H, C, I. ميكانيكي. task 2 تمرين رقم 2 I supply بمعنى أوفر the missing letters يعني الحروف الناقصة أو المفقودة. to get كي أحصل على the members of my family أفراد عائلتي. ننظر إلى الكلمة الأولى الموجودة على اليسار. هي كلمة فيها 6 أحرف وتبدأ بحرف F. الحرف الثالث فيها هو حرف T والحرف الخامس هو حرف E. ما هي الكلمة في اللغة الإنجليزية التي تتضمن حرف F وتدل على فرد من أفراد العائلة؟ father. إذن نضيف الأحرف التالية A, H, R. I spell it F, A, T, H, E, R. father. أب.
أسفلها مباشرة لدينا كلمة تتكون من 7 أحرف، الحرف الثاني فيها R، الثالث O، الخامس H، السادس E، والسابع R. Second letter R، third letter O، fifth letter H، sixth letter E، seventh letter R. الكلمة هي brother، brother، أخ. أسفلها مباشرة لدينا كلمة تتكون من 12 حرفاً 12 letters. نجد فيها الحرف الثاني R، الحرف الثالث A، الحرف الرابع N، الحرف السادس P، الحرف الثامن R، الحرف التاسع E، والحرف العاشر N، والحرف الثاني عشر S. والكلمة هي grandparents، grandparents. أعلاها لدينا كلمة تتكون من 6 أحرف 6 letters وتبدأ بحرف S. It starts with S. الحرف الثاني فيها I. The second letter is I. The fourth letter is T. الحرف الرابع هو T. The fifth letter is E. الحرف الخامس هو E. Sister، sister. إذا نضيف الحرفين S و R. والكلمة الأخيرة فيها 6 أحرف 6 letters تبدأ بحرف M. It starts with the letter M. The third letter is T. الحرف الثالث هو T. The fourth letter is H. ما هي الكلمة في اللغة الإنجليزية التي تبدأ بحرف M وتعبر عن فرد من أفراد العائلة؟ mother، mother. لذلك نضيف الحروف O، E، R.